آه، من غير اي تدخلات ومن غير اي كلام ملوش اي 30 لازمه النهارده. يعني كولر انا النهارده ما اقدرش ان انا اشيله الليله ولا اقدر ان انا اتكلم عليه كلمه واحده. النهارده يعني بجد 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 حسبي الله ونعم الوكيل في محمد شريف، حسبي الله ونعم الوكيل فيه. اذا كان هو او محمد مجدي قفشه او اليو ديانج النهارده لما نزل. يعني اليو ديانج في ماتش ريال مدريد خسرنا بسبب نفس الغلطه اللي غلطها النهارده. ضيع مننا ان احنا كان ممكن في الماتش بتاع ريال مدريد كان ممكن نتعادل وممكن نوصل وممكن نعمل حاجه في الماتش. يعني ليه لا؟ كنت خسران 2-1 وكنت داخل على اكسترا تايم، كان ممكن تعمل اي حاجه. انما ليه اليو ديانج ما عندوش كوره؟ يعني رجليه وحش قوي، ما بيعرفش يلعب برجليه. يعني دي كارثه، دي كارثه ان انت يبقى عندك في النادي الاهلي لعيب كوره ما بيعرفش يلعب برجليه وبيلعب في وسط الملعب. لحد النهارده اليو ديانج ما بيعرفش يغير ملعب. انا مش فاهم يعني ازاي ده بيحصل. يعني معلش احنا لو بنلعب حجز خماسي كده مع بعضنا يعني مش هلاعبه، فاهم؟ ما بيعرفش يلعب برجليه. اه انت قوي جدا بدنيا وبتعرف تقطع الكوره وانا مش يعني مش بقلل منه، هو لعيب كبير قوي. بس ان انت مش عارف تلعب برجليك دي مصيبه، والله العظيم دي مصيبه. وتاني حاجه محمد شريف، يعني انت لحد امتى هتلعب ويا هو مش عارف. يعني مستر كولر انا مش شايله الليله ولا هتكلم عليه في اي حاجه. بس ان هو النهارده يلعب بمحمد شريف دي فيها مشكله. ازاي يعني؟ بتلعبه بناء على ايه طيب؟ بناء على ايه؟ ده الماتش الوحيد اللي خد فيه رجل المباراه بتاع اوكلاند سيتي كان حسين الشحات احسن لاعب في المباراه ومحمد هاني من بعد وبعدهم يعني. هتلاقيه هو بعيد، يعني هو ما كانش موجود اصلا، والجون اللي جابه برده كان انفراد وكان عبط كده، وحارس المرمى بتاعهم كان تعبان. انت النهارده اول ما اتحطيت اهوت في ماتش حقيقي قدام حارس مرمى بجد. النهارده ضيع لك كوره كان ممكن الماتش يبقى خلصان 3-1. يعني انت كنت هتبقى مخلص الماتش 3-1 بالدقيقه 65. هتقعد اخر مثلا 25 دقيقه انت لو قعدت فيهم تدافع، لو قدامك لو جابوا لك نجوم العالم مش هيجيبوا فيك اجوان. انما ليه؟ لازم يبقى معانا المقرف يلعن ميتين محمد شريف تاني. ده انت بجد مقرف، يعني يلعن ابو القرف. ليه انا راح يتحرق دمي كده واخسر 4-2؟ ليه يتحرق دمي في ماتش يعني هو سهل جدا واحنا مخلصينه؟ ليه تحرق دم الناس اللي كانت موجوده معاك في الملعب وكانوا حرفيا يعني عندك واحد زي خالد عبد الفتاح ده ولا مروان عطيه ولا حمدي فتحي ولا عبد المنعم ولا ياسر ابراهيم؟ الناس دي تعبت بجد، الناس دي تعبت بجد في الملعب وعملت كل حاجه علشان تكسب. يعني حرام قوي الناس دي تعمل المجهود ده كله في الاخر يضيع بسبب واحد زيك. حرام والله بجد. وبيرسي تاو النهارده الكوره جايه لك على رجليك الشمال، رجلك اللي انت بتلعب بيها وجايه لك مظبوطه. انت كل اللي انت هتعمله انت هتحط الكوره في الجون، انت مش هتعمل حاجه تانية. انت مش مطلوب منك ان انت توجه الكوره او ان انت ترقص لعيب او ان انت الكوره جايه لك على الارض جايه لك سهله ما فيهاش مشكله حتى عشان تضيعها لي بره مثلا. ودخل وحطها منتهى يعني داخل. الشوطه اللي انت شطها ديت يعني انت لو كاسياس اللي واقف في الجون وخايف منه مثلا اللي عشان يصدها منك مش هتشوطها له بالشكل اللي انت شوطه ده. يعني مش هتشوطها بالقوه ديت ان انت شاطها على الجون اللي انت عايز تجيب جون يعني. مش عارف، انا مش فاهم بصراحه، مش فاهم هنفضل لحد امتى بنيجي في ماتشات سهله واحنا نخلصها اتنين وتلاته واربعه ونيجي نضيعها. النهارده مجهود فردي جبار من احمد عبد القادر. حرام بجد، حرام مجهود زي ده وكل اللي هو عمله النهارده في الماتش ده يضيع كده. وبشكل عام يعني النهارده يعني في كام نقطه كده كان لازم اتكلم فيهم. خالد عبد الفتاح، مروان عطيه، الاثنين دول بجد صفقات تقيله قوي. الاهلي بقاله كتير جدا ما بيجيبش صفقات كويسه من الدوري المصري، بس بجد بجد يعني دول اكتر صفقتين انا بشكل عام اقتنعت بيهم قوي في الاخر مثلا 5 سنين. الاثنين حرفيا بيلعبوا كانهم بيلعبوا في النادي الاهلي بقالهم بتاع 10 سنين. خالد عبد الفتاح النهارده لحد ما اتطرد، وطرد حرام يعني ان هو يحصل بس خلاص ده وارد في الكوره. بس كان مقدم مباراه كبيره قوي، يعني حرفيا مباراه كانت كبيره قوي لخالد عبد الفتاح. مروان عطيه عمل ماتش في وسط الملعب يعني للتاريخ يا مروان. ماتش كبير قوي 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 لمروان عطيه، والاثنين اول مره في حياتهم كاس عالم ونقله كبيره قوي. يعني الناس ديت من 6 شهور بالظبط كانوا بيلعبوا على يعني على ملاعب كده بتاعت حصنه، فاهم؟ اذا كان سموحه ولا الاتحاد. وعندنا كمان محمد عبد المنعم ده يا ابني الله اكبر عليك، ربنا يحميك بجد. محمد عبد المنعم بجد بجد ربنا يحميك يا ابني. يعني بجد من المدافعين انا لحد دلوقتي اول مدافع اقتنع بيه لدرجه ان انا اقول مثلا ده خليفه وائل جمعه مثلا او ان هو زيه زي وائل جمعه دلوقتي في الجيل الحالي. محمد عبد المنعم عنده 24 سنه بس وشوف اداؤه وشوف رجولته في الملعب. الوحيد النهارده اللي في خط الدفاع بتاعنا كله اللي ما كانش خايف، يعني اتنين تلاته هيدخلوا عليه الراجل ما بيخافش وحاطط جسمه وواثق جدا من نفسه وعارف هو هيعمل ايه. الله اكبر الله اكبر الله اكبر عليك يا عبد المنعم، ربنا يحميك يا ابني والله.
واحمد عبد القادر اخيرا احمد عبد القادر فهم ان هو يعني ممكن يرقص، ممكن ياخد الكرة وممكن يلعب ويسجل اجوال. على طول الاول كان بيقعد يحنكش والكرة بتقطع منه في الاخر. النهارده بجد الموضوع ظبط معاه جدا وسجل هدفين، ويعني مباراة كبيرة قوي لاحمد عبد القادر. كان سهل جدا ان هو ياخد مان اوف ذا ماتش في كاس عالم، لكن للاسف الموضوع راح منه بسبب استهتار من شوية كلاب موجودين في الفرقة. ويا رب يا رب يمشوا ويغور في 60 داهية يا رب. وللاسف رقم سلبي جديد للنادي الاهلي، وكده النادي الاهلي بيعزز صدارته في ان هو اكتر نادي بيخسر في كاس العالم ب 13 مباراه هزيمه بعد ما خسر من ريال مدريد ومن فلامينجو. وكده كمان ريال مدريد اكتر نادي اتجاب في يعني سجل في شباكه اهداف بمباراتين برضو بتوع ريال مدريد وفلامينجو، كان في شباكه 26 هدف بتضيف لهم 8 اهداف تاني. فالنادي الاهلي سجل في شباكه في كاس العالم 34 هدف، رقم يعني كبير قوي. الاهلي كده خسر باربع اهداف نتيجه الاربعه دي في ثلاث ماتشات، نتيجه خمسه في مره. يعني انت بتتكلم في اربع ماتشات بس انت جاي فيك 17 جول. مش عارف انا هقول ايه بجد. انا متضايق بجد. يعني الموضوع يا جدعان صعب. حرام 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 ماتش زي ده يروح منك بالشكل ده، حرام. وفي الاخر يعني التغييرات النهارده كانت وحشه قوي، التغييرات كانت وحشه قوي. قالوا ديانج النهارده نزل اداهم جول، محمد هاني ما نزل انا مش بشايره حاجه والله، بس يعني هو فعلا لما نزل ضربه جزاء اتحسبت عليه. الجون الثاني بتاعه محمد الشناوي كان لازم يتكلم مع محمد الشناوي، طلع بيجيب الكوره وهو انت اللي التحمت معاه، فجه جونين من محمد هاني وجون من اليو ديانج. ويعني والشناوي وحش برضه في ضربات الجزاء. يعني صد من مودريتش وبتاع، بس الشناوي في ضربات الجزاء هو مش احسن حاجه. يلا الحمد لله، كاس عالم خلاص راح. النادي الاهلي بيحقق المركز الرابع لتاني مره في تاريخه، وبكده خلاص النادي الاهلي رحلته بتنتهي في كاس العالم بالمركز الرابع. وان شاء الله نشوف النادي الاهلي في سيزون تاني او في مره تانية، وان شاء الله نحقق البطوله. وان شاء الله النهارده اللي يحقق البطوله يكون نادي عربي وهو الهلال، ويعني ربنا معاهم يا رب ويكسبوا ريال مدريد. الماتش هيكون صعب جدا، بنزيما موجود النهارده في التشكيل، واتمنى الهلال ياخد البطوله. وفي الاخر لو عجبك الحلقه ويعني لايك واشتراك ما تنساش، ويعني عوض بقى حلقه الدم اللي اتحرقت لي بسبب الماتش دي، فاهم؟ لايك واشتراك يا جميل. تابعوني، انا حازم مسعد. سلام.